السلام عليكم. بغيتي شي beignet ناجح وما شربش الزيت؟ يلا معايا. 500 غرام دقيق، 75 غرام زبده، 170 غرام ديال الحليب، 40 غرام سكر سنيده، جوج بيضات، 10 غرام ملحه، 10 غرام ديال الخميره الفوريه. كندير un gel وكنخلطها نيشان مع المكونات ونعجنوها 10 ديال الدقائق. السرعة معتدله، ونخلوها تعجن مزيان. شوفوا العجينة ديالنا كي ولات دايرة الاستيك. واو واو واو. غادي نخليوها حتى يتضاعف الحجم ديالها. العجينة تضاعف الحجم ديالها، غادي نسرحوها، هو اللي ما نرققوهاش بزاف. غادي نقطعوهم بهذا ال cercle هذا. بسم الله، نقطع الضربة حدا الضربه. انا قطعت هاد الوراق ديال الطهي وغادي نحط فيهم كل وحده بوحدها ونخليهم يخمروا الوقت الكافي. ال beignet ديالنا هو خمر، غادي نطيبوه في الزيت سخونة على 150 درجه. نبقاو نكبو عليه الزيت من الفوق. ونمرمدوهم في السنيده. ها هو عمروه ولا خليوه خاوي. انا درت فيه crème pâtissière منكهه. خفيف وما شرب زيت.